السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، معكم فريس auto. الاخوان، اليوم عندنا مشكل تاع la pièce، نذره rupture. Donc la pièce بدات تدخل برك. حبيت نوريكم عينه من la pièce ماشي originale في الرونو. حنا ما عندنا لا نقطة ولا جمل مع الرونو. ننبهوا الاخوة زبائن باش يعرفوا واش يديروا. les pièces détachées كاين اللي يبيع بالصراحه وكاين اللي ما يبيعش بالصراحه. Donc حنا ننبهوكم باش ما تطيحوش في الغلطة. حنا نشوفوا العجب في هذا ال domaine. حاصل هذه la pièce، هذه ترموستا 1 6، هذا joint spie vilebrequin 1 2 16 V، هذه joint guide تاع 1 5 dCi، هذا joint bougie تاع 1 2 16 V، هذا filtre gasoil تاع كليو 4 Stepway Symbol. شوف داخل، انت تشوف من بعيد حسب mal filtre. هذا واش مكتوب؟ non filtre. هذو كاع ماشي d'origine، الكرتون مخدوم في كاش حصيده. هذه سلعه ماشي originale. كيفاش تعرف originale؟ تلقى l'importateur باينه، importateur وال code من اللور. ها كود من اللور يتقطع هو، ونوريكم كيفاش يتقطع فهموني. هذا original، l'importateur هاوليك، code normalement هاوليك. هذه بوبينه تاع 1 6 كيف كيف، هاوليك l'importateur، هاو الكود كيفاش يتقطع، تقطع هكا وتشوف. هاو تلقى كود كيما هذا، في هذوك ما كاينش. هاوليك كيما هذا، تقطعو من هنايا، هنا تجبدو هكايا منا يخرج شغل vignette تاع الدواء تاع pharmacien. هنا ما تلقى والو، تلقى والو. هذه سلعه ماشي originale، ويقول لك تروح تشريها يقول لك هذه deuxième. رونو ما فيهاش deuxième، كاينه سلعه originale، كاينه adaptable، كاين بزاف les marques adaptables ناجحين 100%. Mais باش تقول لي رونو deuxième، انا ما نصنفهاش مع رونو deuxième. Donc السلعة ناجحة ماشي ناجحه، مازال ما داسرناهاش مليح، بصح اتهلا، يبيعوها لك على اساس رونو، ماهيش رونو هذه، دير حسابك وصاي.